أهلاً وسهلاً بيكم يا أحلى وأجمل متابعين. أهلاً بيكم في قناتكم نونا والحكاية، مع قصة وحكاية جديدة ممتعة جداً وجريئة جداً. بتمنى تكملوها لحد الآخر. وقبل ما أبدأ، يا ريت تنزلوا دلوقتي تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدأ. أنا حنين، وحكايتي مع صابر غيرت حياتي كلها. يمكن تفتكروا إنها صدفة، لكن أنا مؤمنة إن ربنا بيكتب لنا مواقف معينة علشان يغير مسار حياتنا. أنا عندي 30 سنة، سيدة أعمال في مجال الملابس الحريمي. اتجوزت مرتين، جوزي الأول توفى بعد 3 سنين، وجوزي التاني كانت ظروفه الصحية تمنعه يعيش حياة زوجية طبيعية، فقررنا ننفصل. بعدها قررت أركز في شغلي، وفي يوم جالي شحنة من اسكندرية. سافرت استلمها وقضيت يومين هناك غير جو. البحر، الهوا، المنظر، كل حاجة كانت مفرحاني. وأنا راجعة قررت أمشي من طريق الزراعة عشان أستمتع بالمناظر الخضراء، لكن فجأة حسيت بتعب ورعشة. افتكرت إني نسيت آخد دواء السكر. وقفت العربية على جنب ونزلت أشم شوية هوا. فجأة شفت شاب لابس جلابية جاية ناحيتي. صباح الخير يا ست هانم، تحبي أساعدك؟ قلت له أنا تعبانة شوية. تحبي أجيب لك دواء من الصيدلية؟ رفض ياخد مني فلوس، وقال لي استريح في عشة صغيرة جنب أرضه لحد ما يرجع. العشة كانت بسيطة لكنها مريحة. قعدت ارتاح، لكن فجأة حسيت بدوخة وأغمى عليا. لما فقت لقيته بيحاول يفوقني ووشه مليان قلق. الحمد لله إنك كويسة يا ست هانم. شكرته وسألته اسمك إيه؟ أنا اسمي صابر. جاب لي عصير وفاكهة وقعدنا نتكلم. الجو كان هادي وجميل وحسيت إني مرتاحة. مع الوقت بقينا نتقابل ونضحك ونتكلم. لقيت في شاب جدع ومحترم. عرضت عليه يشتغل عندي في الفيلا كبواب وجنايني، ووافق. قدام الناس هو موظف، لكن الحقيقة إني كنت واخدة عليه وحاسة إنه أقرب ليا. وفي يوم عزمت الأستاذ محسن صاحب المصنع ومعاه مراته هناء. أثناء العشاء لاحظت إن هناء بتسأل صابر أسئلة كتير، ضحكة، مجاملات، وأنا قلبي قلقان. بعد الأكل هتعمل عصير في المطبخ وطلبت من صابر يساعدها. وافقت عشان ما بنش شكاكة، لكن فضلت حاسة قلق جوه قلبي. اتأخروا، ولما خرجوا كانوا بيتكلموا ويضحكوا. حاولت أسيطر على نفسي. بعد ما الضيوف مشوا لاحظت إن صابر ساكت ومش على طبيعته. تاني يوم صحيت ما لقيتوش في الفيلا. دورت عليه في كل مكان لكنه اختفى. وقتها فهمت إنه غالباً وافق يروح يشتغل معاهم، أو هناء أقنعته بحاجة. اتصدمت، حسيت إني فقدت شخص كنت شايفة فيه الأمان. دلوقتي أنا لوحدي في فيلا كبيرة ومش عارفة أتصرف. اتعلمت إن الثقة غالية ومش أي حد يستحقها.